يعني واخا بعيد عليكم كتحسوا بيا. اقسم بالله العظيم الا شي تعليقات عرفتوا الدموع تيهبطوا لي بلا ما كنحس، قسما بالله والله العظيم. يعني ولاو كيحسبوني خوهم، ولاو يعني كيبغيو يشوفوني فرحان. يعني لا داعي اننا نهضروا على الاعداء وهذا، يعني الله يهديهم والله يهدي كل واحد، الله يهدي كل واحد والله يسامح كل واحد، والله يسامح كل واحد. وتبارك الله عليكم المشاهدين، دابا غادي ناكلوا. شتي سبحان الله العظيم، راه داكشي علاش الواحد ديما يقول كلمة زوينة ولا يسكت. يعني كيف قال لكم يونس، يقدر غير تعليق واحد يخلي واحد فرحان والله العظيم. فهمتوا، تقدر كاع يبكي. داكشي علاش الانسان ديما يقول كلمة زوينة في حق خوه المسلم والله العظيم. واحد القضية مشاهدين نقول لكم، اقسم بالله التعليقات السلبية ما كتاثر فيا نهائيا. انا شكون اللي ولا كيأثر فيا هي التعليقات الايجابية. ملي كنقرا شي تعليق ديال شي مشاهده ولا ديال شي مشاهد، يعني كنلقى حاس بيا وفهمتيني وفرح، هذاك هو التعليق اللي كيأثر فيا انا. اما التعليق السلبي صافي كنعرف ذاك السيد اللي كاتباه فهمتي، يعني اما مسكينه مريضه ولا معاود لها عليا شي حد شي حاجة خايبة، يعني ما كيعرفونيش شخصيا. صح والله ما كنديش التعليق السلبي نهائيا. وحتى التعليق السلبي بحال مثلا دخلنا الفيديو وقرينا شي تعليق سلبي، يعني دغيا كنخرجوا منه، ما كنبقاوش نعاود نقراو. عكس تعليق زوين، يعني تعليق ايجابي، ملي شي واحد كيخلي لك الحب، كيخلي لك كلام زوين، كتقراه فهمتي، كتقراه وكتعاود تفكر فيه وكتعاود تفكر فيه وانت ناعس وكتقول شوف هذاك، وفي نفس الوقت كدعي معاه. بحال دابا انا ملي كنشوف شي تعليق زوين كنقول رحم الله من ربات فلانه، ولا مثلا شي واحد فهمتوا، يعني كندعيو ملي كنقراو شي تعليق زوين حتى حنا كندعيو معاكم. وجزاكم الله الف خير والله يخليكم لينا والله العظيم. ويونس يستاهل اي كلمة كتقولها في حقه زوينة، راه يستاهل الناس. يلا المشاهدين، دابا غادي ناكلوا سلاطه وغنشاركوا معكم الاطباق اللي ماجيه. عائشة، نعم، قريت واحد التعليق دابا وتا الانتباه ديالي. وقفاتها لي هاد غيتي هادي والله الا وقفاتها لي. كاع قالت لك، قال لك كنتسنى نهار غتخرجك من عين الليبره، سارحاك بالمزيان انت وتريكتك، ولكن غادي تعاود لكم الترابي، غير صبروا اش غيوقع لكم كاملين، غتشتت لكم الشمل غير بالفن. واه مشكلة، خاصك تخاف مني يونس. خاصك تخاف مني. اش كتقولي في هذا التعليق ديال السيدة؟ اودي في قلوبهم مرض فزادهم الله مرض، هادشي اللي غنقول لك.